السلام عليكم. هذا واحد البلاغ صحفي كيهضر على واحد المبادرة واعرة اللي دارتها وزارة الصحة، واللي خاصك تقولها لصحابك كاملين والعائلة كلها، لانها مهمة ومهمة بزاف. هادشي كيهم كل المواطنين. الا حسيتي بشي مرض او شي حريق او شي عيا او مهم حسيتي براسك ماشي هو هذاك، بدل ما تخرج في هذه الظروف تقلب على طبيب او سبيطار وتجيب معاك شي مرض اخر الله يستر، جلس سيدي في دارك ما تمشي تافين. طبيب في الاختصاص اللي خاصك غادي هو يتواصل معاك وفابور، يدير لك تشخيص اذا امكن ويعطيك الدواء اللي تشري ويقول لك شنو خاصك دير وفابور. يا نعم سيدي فابور. ما عليك الا تدخل لهذا le site هذا اللي غادي نوريكم دابا، اللي هو www.tabib24.com. نعاودها www.tabib24.com. كتلقاه بالفرنسي، ولكن يمكن لك دير من هاد الشريطات هادو وتقلبوا بالعربية الا حبيتي. المهم هنا تيشرح لك شنو دير، وكتكليكي هاد البلاصة هادي الا بغيتي تهضر مع الطبيب directement، اولا كتجي لهنايا وكتدخل نمره التليفون ديالك، وكتتبع هنايا كدير التالي اولا suivant الا كان بالفرنسي، وكتتبع دوك les étapes، وكي تشرح الحالة ديالك، وكيتواصل معاك واحد الطبيب اما بال SMS او لا بواتساب ولا شي حاجة، او لا ب appel téléphonique الا كان خصو يسمع شي حاجة تشرح ليه شي حاجة، او لا كيقدر يدير معاك appel vidéo الا بغيتي، الا كان احتاج انه يدير معاك يعني تشخيص يشوف توريه شي حاجة. هاد le site هذا فيه واحد الاطباء متطوعين الله يجازيهم بخير، اللي في بزاف ديال الاختصاصات، بزاف ديال الاختصاصات. ما عليك غير تدخل هنايا والطبيب في الاختصاص ديالك اللي غادي يهضر معاك، وفابور و24 ساعة على 24 ساعة و7 ايام في الاسبوع. هادشي كيهم الناس المواطنين العاديين. بالنسبة للاطباء اللي بغاو يتطوعوا في هاد المبادرة هادي، ما عليهم الا يجيو لهنايا ويدخل يكليكي هنايا، يمشي ل App Store او ل Google Play باش يتيليشارجي l'application mobile Santé Connect اللي كيدخل فيها المعلومات ديالو. الا بغى يتطوع حتى هو يدخل في هذه المبادرة هذه ويولي يعاون الناس ويعطي استشارات طبية للناس ويدخل، غادي يطلب ليه سواء الا كان طبيب غادي يطلب ليه يصور la carte professionnelle ديالو، والا كان مازال تيقرا في كليه الطب غادي يطلب ليه يصور الدبلوم ديالو، ويمكن ليه يدخل حتى هو لهذا le site هذا ويعطي استشاره للناس اللي محتاجين. هاد المعلومات خاصكم تبارطاجيوها مع الناس كاملين، راه باين الاهمية ديال هادشي ياك، ما نحتاجش نوصيكم. بارطاجيو هادشي مع الناس كاملين باش تعمد المعلومة هادي، لانه ما شفناهاش كدور في وسائل التواصل الاجتماعي بزاف، ما شفتهاش كدور. وعندك ضرب الطم، عندك ضرب الطم. بارطاجي هادشي مع الناس كاملين باش كلشي يعرف هاد المعلومة، وشكرا.